إذا نبدأ على بركة الله. La combustion. Qu'est-ce que c'est qu'une combustion? أو باللغة العربية الاحتراق. La combustion, c'est une réaction chimique. Donc, نكتبوها. La combustion, c'est une réaction chimique. Et à chaque fois qu'on parle d'une réaction chimique, ça veut dire on a des réactifs et des produits. Les réactifs هما المتفاعلات و les produits هما النواتج. فاش كيكون عندي مثلا تفاعل احتراق ضروري غيكون عندي متفاعلين على الاقل. نبداو بالمثال الاول اللي عندكم في الدرس، فهو اللي هو مثال احتراق الفحم، le charbon. Le premier combustible, c'est le charbon. والاحتراق في نظركم شنو كيلزم هذا الاحتراق؟ يلا تلاميذ تفاعلوا معايا، بعثوا دي كومونتير. اذا كان لو كومبوستيبل هو لو شاربون الفحم، فما هو لو كومبورون؟ يلا كنتسنى الميساجات ديالكم، كنتسنى التعليقات ديالكم. لو كومبورون هو ثنائي الاكسجين، le dioxyde, excusez-moi, l'oxygène, le dioxygène. Donc, c'est le dioxygène. O2. علاش هاد لو دي؟ حيتاش عندنا هنايا deux atomes d'oxygène. C'est une molécule composée de deux atomes d'oxygène. Du coup, on l'appelle dioxygène. إذا في التفاعلات ديال الاحتراق اللي غادي نشوفو في هاد السنة إن شاء الله، أو تفاعلات الاحتراق en général، le comburant هو ثنائي الأكسجين. إذا في هذا التفاعل شنو كيوقع؟ كناخدو واحد القنينة وكنوضعو فيها واحد الكمية معينة من ثنائي الأكسجين، يعني كنملؤها بثنائي الأكسجين. حنا ما غاديش نديرو التفاعل هنا في الهواء، حيت عارفين أن الهواء كيحتوي فقط على نسبة 20% أو 21% من ثنائي الأكسجين. هنا غنديرو التفاعل في قنينه اللي كتحتوي على كميه كبيره من ثنائي الاكسجين. وهذه الكميه الكبيره ملي غنوضعوها في القاروره، غادي ناخذوا الغطاء ديال القاروره بهذا الشكل مثلا، وكنوضعوا فيه واحد القطعه ديال الفحم. هذا هو الفحم شاربون. شنو غنديروا؟ هذا الغطاء ديال القاروره غادي نغلقوا به القاروره هنا بطبيعه الحال، وعندي هنا لو شاربون. ولكن قبل ما نغلق راه هنا لو شاربون درت فيه النار، لو فو. اذا اش غيوقع عندي تفاعل وغيكون فيه فرقعات، ماشي بحال التفاعل اللي كنشوف عاده في الهواء، ولكن هذا تفاعل وسط قنينه اللي كتحتوي على كميه مرتفعه من ثنائي الاكسجين. Donc, on a une quantité abondante, on a un excès de dioxygène. Donc, je l'écris ici. Donc, c'est un excès de dioxygène. ملي كيكون عندنا ان اكسي دو ديوكسيجين كيوقعوا تفرقعات. في نظركم امتى غادي توقف هذا التفاعل الكيميائي؟ يلا لي كومونتير اليزي. شنو غيخلي التفاعل الكيميائي يتوقف؟ فالتفاعل الكيميائي غادي يتوقف في الوقيته اللي غادي ينتهي عندي لو ديوكسيجين. دونك غير كينتهي هذا الاكسجين ما كيبقاش في وسط القنينه، كيتوقف التفاعل، لان التفاعل الكيميائي فيه دو رياكتيف شاربون اي ديوكسيجين. السبب اللي يقدر يؤدي لتوقف التفاعل الكيميائي هو ان واحد من هاد المتفاعلين غيختفي، يا اما يختفي لو شاربون بكميه بكيفيه نهائيه، او يختفي ثنائي الاكسجين بكيفيه نهائيه. وعاده سي لو ديوكسيجين qui se termine, qui se consomme en premier et du coup la réaction s'arrête. alors السؤال اللي عاده كنلقاو هو اكتب معادله التفاعل الكيميائي، او ما هو ناتج التفاعل الكيميائي. وعاده كيعطيوه لكم على شكل جدول. دونك شنو كيكون عندنا في هذا الجدول؟ كيكون نعطي لكم على هذه الطريقه. Donc, combustion du carbone ou la combustion du charbon. كنسميوه الفحم كنسميوه شاربون، ولكن هو راه كيحتوي على نسبه كبيره من الكربون، نسبه اللي كتفوق 80%.
Donc, le combustible, déjà ذكرناه هو le charbon. Le carburant, c'est le dioxygène. Et le produit de cette réaction chimique, c'est le CO2, dioxyde de carbone. Donc, dioxyde de carbone. ثنائي أكسيد الكربون. يقدر شي واحد فيكم يسولني باش أستاذ عرفنا أن هنا ثنائي أكسيد الكربون؟ جيد. كنلاحظ أن هناك تفاعلات. يلا هذا جيد. يلا دروكا بغيتكم تقولوا لي باش غنعرفوا أن حصلنا على ثنائي أكسيد الكربون في النواتج. Comment on peut savoir qu'on a un produit de dioxyde de carbone? On a une solution qu'on peut utiliser pour détecter la présence de dioxyde de carbone. Allez-y. Oui, Huda, la combustion donne un... Qu'est-ce qu'il donne? J'arrive pas à lire le commentaire. Oui, la combustion donne des produits de la combustion. Alors, le produit de la combustion du carbone, c'est le CO2, le dioxyde de carbone. هذا هو ناتج تفاعل الاحتراق. بغينا نعرفوا كيفاش يمكننا نتاكدوا انه فعلا ثنائي اكسيد الكربون اللي حصلنا عليه. كنضيفوا واحد المحلول. يلا عطيوني اسم المحلول اللي كنضيفوه باش نحددوا وجود CO2. راه كنظن هذا التفاعل درتوه من الابتدائي، كنتو كديروا هذه التجربه اللي كتبينوا فيها وجود ثنائي اكسيد الكربون. انا غنعطيكم الاسم وتذكروه جيدا. دونك باش نعرفوا عندنا اولا باش نثبتوا وجود ثنائي اكسيد الكربون كنضيفوا لهذه القنينه اللي كانت عندنا في البدايه. نقدروا نديروه من الاول نوضعوا واحد الكميه معينه. هو اللون ديالو ماشي اخضر، اللون ديالو ترانسبارون. غير انا درت اللون الاخضر باش نبين لكم العناصر اللي كيتواجدوا في القنينه. دونك كنضيفوا ماء الجير، لو de chaud. ماء الجير. Alors, l'eau de chaud est caractérisée par un aspect transparent. يعني عنده مظهر شفاف، اللون ديالو شفاف بحال الماء. ولكن فاش كيوقع تفاعل بين ماء الجير وبين ثنائي اكسيد الكربون الناتج عن تفاعل الاحتراق كيولي اللون ديالو ابيض. كنقولوا ان ماء الجير يسو واضح، يسوتروبل يعني كيولي مخوط، كيولي مخلط، كيولي اللون ديالو ابيض، ما كيبقاش صافي، ما كيبقاش ترانسبارون. دونك ماء الجير هو اللي كنبينوا به تواجد CO2 اولا تكون CO2 نتيجه تفاعل بين الكربون وثنائي الاكسجين. انتبهوا الاخطاء اللي كيوقعوا فيها التلاميذ هي فاش كيلقاو بحال هذا الجدول كيطلب منهم الاستاذ يبينوا شنو هو الكومبوستيبل او الكومبيون، اللي كيمشينا كيدير لو فو. ما عمرنا نكتب لو فو. علاش؟ لان لو فو غير محفز، سي جوست ان كاتاليزور، هي كيعاون هذاك التفاعل باش يبدا، ولكن هو ليس بمتفاعل. ce n'est pas un réactif pendant cette transformation chimique. واضح؟ دونك الا كان واضح ما كانوش اسئله نمروا للجزء الثاني من الدرس اللي هو احتراق البوتان. شنو هو البوتان؟ فين كنوجدوا البوتان؟ فالبوتان هو اللي كيتواجد في القنينات الغازيه اللي كنستعملوا في المنازل ديالنا، ولفنا نسميوها البوطه، ولكن هذيك البوطه مناش جا الاسم ديالها. سو سون دي بوتاي دو بوتان. داكوغ؟ دونك باغ ان ابي دو لانغاج ولفنا نقولوا ليهم البوطان، القراط ولا البوطه. داكوغ؟ دونك سي اون بوتاي دو بوتان. الوغ شنو كنديروا في هاد التجربه؟ كناخذوا ان بيك بنزين. هاد لو بيك بنزين كيكون داير بحال هكا، داكوغ. هنا كيكون واحد بحال واحد الخاتم داير عليه كيتسمى اون فيرول. هاديك لا فيرول الدور ديالها هو تحدد لينا كميه الاكسجين اللي كتدخل هنا. بيان سور راه متصل، غير كيكونوا فيه بعض الثقوب اللي كيمكنوا ان ثنائي الاكسجين يدخل خلال تفاعل الاحتراق. وبيان سور هذه راه كتكون مرتبطه
واحد القنينه ديال البوتان. واضح؟ الوغ شنو كيوقع هنايا؟ كنربطو لو بيك بنزين اللي هو هذا، كنربطوه مع قنينه ديال البوتان. هاد لا فيغول كنحلوها باش تدخل هنا كميه وافره من لو ديوكسيجين O2، وكنشعلو النار. دونك اون الوم لو فو. اش كيوقع؟ الوغ كيبان ليا تكون لهب ازرق، le feu de couleur bleue، لهب ازرق. الوغ هنا هاد الشي كامل خصو يتشرح علاش. هنا سي اون فلام دو فو، نسميها اون فلام دو فو بلو. داكوغ، سي اون فلام بلو. شنو كيوقع هنايا؟ اللي كيوقع هو ان البوتان كيتفاعل مع ثنائي الاكسجين. نعاود نذكرها، النار العافيه لو فو ليس بمتفاعل كيميائي، فهو فقط محفز للتفاعل الكيميائي. دونك شنو كيوقع تفاعل ما بين البوتان و ثنائي الاكسجين. الوغ نجيو نكتبو بحال كيف كتبنا tout à l'heure. لو كومبوستيبل هو بوتان. بالنسبه للتلاميذ اللي كيدرسوا باللغه العربيه فالاسم ديالو هو البوتان. لو كومبورون دائما هو ثنائي الاكسجين O2. و لي برودوي غادي نهضروا عليهم من بعد، ولكن نفسروا علاش عندنا اون فلام بلو. الوغ لا فلام بلو ناتجه على ان ثنائي الاكسجين موجود بوفره. دونك ان هنايا ان اكسي وفره. الوغ ملي كيكون عندي ثنائي الاكسجين بوفره، هذا الاحتراق كيتسمى احتراق كامل. سي اون كومبوستيون كومبليت. دونك فين ما توفر عندي الاكسجين بوفره كنسميها اون كومبوستيون كومبليت، احتراق كامل. جيد، متبين معايا؟ ما كاينينش اسئله؟ اذا نكمل. فخلال الاحتراق الكامل نتذكر النواتج اللي كنحصل عليهم هما CO2، ديوكسيد دو كربون اي H2O. كيفاش يمكن لي نبين هادشي؟ فوق هاد لافلام اللي كتكون عندي هنا نقدر نجي نوضع مثلا واحد الكاس. اش كنبدا كنلاحظ على داك الكاس؟ كنلاحظ تكون قطرات من الماء. الو القطرات من الماء اللي كتكون فهي ناتجه على التفاعل ما بين البوتان و كيبانش مزيان اكسكوزي موا. دونك ناتجه على التفاعل ما بين البوتان وثنائي الاكسجين. و CO2 نقدروا عاوتاني نثبتوا الوجود ديالو بنفس التجربه السابقه، الا وهي اضافه ماء الجير. Alors par l'ajout de l'eau d'eau chaude, on peut prouver la présence de CO2 et les gouttelettes de H2O sont bien visibles au moment de la réaction chimique. واضح؟ إذا نقدروا نكتبوا تفاعل كيميائي بهذه الطريقة. دونك عندنا بوتان بلس d'oxygène, ça donne eau plus dioxyde de carbone. Et rappelez-vous que le butane et le dioxygène, ce sont des réactifs. العربية متفاعلات. Alors que l'eau et le dioxyde de carbone sont des produits. نواتج. بالنسبة للتلاميذ اللي دخلوا للدرس اللي تابع هذا وهو لي رياكسيون شيميك، التفاعلات الكيميائية، فراه غيكونوا بداو كيشوفوا هاد النوع من الكتابات. دونك دائما على اليسار
كنكتب لي رياكتيف يعني العناصر الكيميائيه اللي كانوا متواجدين عندي في البدايه، اللي كانوا متواجدين في بدايه التفاعل الكيميائي. وعلى اليمين تنكتب لي برودوي يعني العناصر اللي تكونوا من بعد التفاعل الكيميائي او لا خلال التفاعل الكيميائي. دونك واضح ما كاينش سؤال بخصوص لا كومبوسيون كومبليت. فلما كان حتى تساؤل نمروا لا كومبوسيون انكومبليت. شنو كنديروا في لا كومبوسيون انكومبليت؟ هاد لافيغول اللي تكلمت عليها في البدايه هادي كنسدوها كتنزل. فملي كتنزلوا هاد لافيغول او هاد الخاتم اللي كيكون عندنا هنا كننزلوه باش كنسدوا هاد الثقب هذا. راه الا لاحظتوا في الا عندكم مثلا البوطه الصغيره في الدار فهذه الوغ اكسكوزي موا نكملوا. ما عرفتش واش كيبان لكم بوضوح واش ما بايناش. الوغ شنو كنت كنقول ان القنينه ديال الغاز اللي عندنا في المنازل هذيك الصغيره البوطاغاز الصغيره فكتكون فيها كيكون فيها واحد الثقب في الاسفل. هذاك الثقب هو اللي كيمكن من وصول ثاني الاكسجين خلال تفاعل الاحتراق وكيكون عندي لهب ازرق. ولكن بعض المرات كيكون عندي اللهب اللون ديالو ماشي ازرق اللون ديالو اصفر. وراه الامهات ديالنا راه كيردوا البال لهاد المساله. الا كان اللهب الاصفر فبسرعه كتحاول تصلح هذاك المشكل اللي ما كيخليش لها اللهب يكون اصفر. لماذا؟ لان اولا مساله خطيره غادي نعرف علاش خطيره انطلاقا من النواتج اللي غنحصلوا عليهم. استاذه راه يلاه دخلت ممكن تعاودي تشرحي الدرس. هدى تعطلتي ولكن نكمل هذه الفقره ونرجع نعاود معك. ما عرفش الاخوات اللي حاضرين معنا من الاول واش كيسمحوا بهذه المساله ولا لا. المهم غادي نحاول نشرح بعجاله ان شاء الله. شروق مرحبا بك، شكرا للتفاعل ديالك. اذا نتمم. كنت كنتكلم على اللهب الاصفر اللي كيبان بعض المرات في الفرن اللي عندنا في المطبخ. فهذاك اللهب الاصفر المشكل الاول انه كيكون درجه الحراره ديالو منخفضه مقارنه مع اللهب الازرق، يعني ما كيطيبش دغيا ما كيطيبش مزيان اولا. ثانيا كيعطينا واحد الفحم كيعطينا كحوله في الاواني المنزليه اللي كنكونوا كنطيبوا بهم كيوليو كحلين. بيان سور الامهات ما كيتعجبهمش هذه المساله وإلا ولاو الاواني كحلين بغا يتبعوا المري. يعني غادي نرجعوا للدرس ما نخلطكمش الدرس. خلينا نكمل لكم هذه الفقره ومن بعد ندوز للفحم نشرحوا لكم بوحده. والمساله الثالثه هو ان النواتج اللي كينتجوا على الفحم او على اللهب الاصفر فهي نواتج جد خطيره وسامه الى فتنا حتى استنشقناها. اذا نعاود بالنسبه لهدى. الوغ هدى هنا تكلمت على لا كومبوستيون دو بوتان احتراق البوتان. فباش نقوموا بتجربه احتراق البوتان كناخذوا ان بيك بنزين اللي هو هذا البيك بنزين فيه اون فيغول بحال واحد الخاتم كنقدروا اما نطلعوه ولا نهبطوه باش نحددوا كميه الاكسجين اللي غادي يدخل لينا باش تفاعل مع لو بوتان. ولو بوتان كنجيبوه من القنينه ديال البوتان هي قنينه الغاز اللي كتكون بحال اللي كتكون عندنا في المنازل. دونك هذا كيتسمى بيك بنزين. كنقرب واحد الشراره ديال النار. شراره النار فهي ليست بمتفاعل هي فقط حفاز غير كتحفز لي التفاعل. كيوقع تفاعل ما بين البوتان وثاني الاكسجين وكيبان لي هنايا تفاعل اللي هو احتراق. اذا السؤال اللي عاده كيطرحوه الاساتذه كيعطيوكم بحال هذا الجدول كيطلبوا منكم تحددوا لو كومبوستيبل لو كومبورون اي لي برودوي. الوغ لو كومبوستيبل هو الماده الكيميائيه اللي كتحترق في هذه الحاله هو البوتان. لو كومبورون هو المحرق هو ثاني الاكسجين. ولي برودوي في هذه الحاله هما CO2 و H2O. علاش كنأكد على هذه الحاله؟ لان في هذه الحاله عندنا ثاني الاكسجين بوفره ان اكسي دو ديوكسيجين. دونك اون لابيل اون كومبوستيون كومبليت احتراق كامل. عقلوا عليها احتراق كامل هو الاحتراق اللي كيكون في حاله تواجد ثاني الاكسجين بكميه هامه يا اما في الهواء. نحن عرفنا ان في الهواء عندنا الاكسجين بنسبه 21% او لا بحال التجربه اللي درنا في البدايه
قنينه وكنملؤوها بالاكسجين. سنحتضر. اذا الا طلبوا منكم تكتبوا التفاعل، فبما انكم باقي ما دخلتوش الدرس ديال التفاعلات الكيميائيه فغنكتبوه بهذه الطريقه: بوتان بلس ديوكسيجين كي سون دي رياكتيف متفاعلات، كيعطينا كنديروا واحد السهم وكيعطينا على اليمين لو بلس لو ديوكسيد دو كربون، الماء لو ديوكسيد دو كربون. بالنسبه للناس اللي يلاه التحقوا، فاذا طلب منكم الاستاذ كيف يمكن ابراز وجود ثنائي الاكسجين في او لا خلال تفاعل كيميائي، فنبرز وجود ثنائي الاكسجين ثنائي اكسيد الكربون بواسطه ماء الجير. لو دو شو permet de prouver la présence de CO2. D'accord? انا كتبتها هنايا في البدايه. اذا ماء الجير او لو دو شو كيمكننا الى وضعناه هنا، فلو دو شو a une couleur n'a pas de couleur plutôt, c'est une solution transparente، فهو محلول اللون ديالو بحال اللون ديال الماء، ترانسبارون شفاف، ولكن خلال التفاعل مع ثنائي الاكسيد الكربون كيولي اللون ديالو ابيض. on dit que l'eau de chaud se trouble en présence de CO2. صافي. دونك هذا هو الجواب لمثل هذه الاسئله اللي كيطرحوها اللي كتكون عاده في الامتحانات او في التمارين. واضح؟ ما كاينش تساؤل؟ اذا نكمل. اذا فمن بعد ما شرحت la combustion du butane, la combustion complète, maintenant on va passer à la combustion incomplète, الاحتراق الغير الكامل. Excusez-moi. Alors c'est toujours une combustion de butane, mais c'est une combustion qui est bien. C'est une combustion أستاذة أنا ما فهمتش النواتج اللي كاينة من بعد الاحتراق. النواتج اللي كاينة من بعد الاحتراق، اوكي سمحوا لي ما غاديش ندوز الاحتراق الغير كامل حتى نشرحوا هذه المسألة. هادوك النواتج هما اللي خصك تعقلي عليهم، هما النواتج اللي كنحصلوا عليهم من بعد تفاعل البوتان والديوكسيجين. باش نشرحوا لك خصك تكوني اولا من بعد هذا الدرس كاين درس اخر اللي هو درس التفاعلات الكيميائيه، وهذاك الدرس كيمكن من اننا نفهموا بشكل جيد هاد النواتج من كيجيو. يمكن لي نستبق الاحداث بما ان الدرس مبرمج في المستوى ديالكم، وبما انه هو الدرس الموالي ان شاء الله فيمكن لي نستبق الاحداث ونشرح لك. فهي الوسيله اللي كتبان لي مناسبه اني نشرح لك النواتج. دونك البوتان خصنا نكونوا عارفين الصيغه الكيميائيه ديال البوتان. هداني تنتهي البارح صوبتي واحد التمرين كان فيه البروبان كيكونوا فيه 3 ذرات ديال الكربون، البوتان كيكونوا فيه 4 ديال ذرات الكربون. الوغ البارح شتي البروبان اللي هو C3H8 هذا سابيل لو بروبان. الصيغه الكيميائيه ديال البوتان هي C4H10. سي سا. الوغ غنستعملوها باش نشرحوا هاد المتفاعلات وهاد النواتج اللي عندنا. دونك لو بوتان دو فورمول شيميك C4H10 va réagir avec le dioxygène. دونك دائما قبل السهم كيكون عندي المتفاعلات هما اللي كيتفاعلوا خلال الاحتراق. اشنو كيوقع ان الكربون الهيدروجين والاكسجين كيتفاعلوا خلال تفاعل كيميائي. خذي مساله هكا ما تحاوليش تعمقي فيها اكثر، ما تحاوليش تقلبي على اسئله اكثر من هكا باش نبقاو في المستوى ديالكم. واضح؟ حيت ممكن نجاوبك ولكن غادي نمشيو لمستويات كبر من داكشي اللي خصكم تعرف. واضح؟ دونك في المستوى ديال الثاني اعدادي نكتفيو بهذا التفسير هذا. C4H10 plus O2 كتعطينا كوم برودوي H2O plus CO2. اللي خصني نعرف هو ان خلال تفاعل كيميائي كيوقع عندي انخفاض النوع والعدد. ما معنى النوع؟ يعني نفس الذرات اللي كانوا كالكربون غنحصل على الكربون في النواتج، كالهيدروجين غنلقى الهيدروجين في النواتج، كالاكسجين غنلقى الاكسجين في النواتج. يعني
هاد الجزيئات اللي كانوا هنا وقع بيناتهم تفاعل وتغير نوع الجزيئات، ولكن ما تغيرش نوع الذرات ولا العدد ديالهم. يقدروا يكونوا مهتمين باش يكون تفاعل. بلاتي سمحوا لي نقرا واحد الكومونتير. عفاكم بارطاجيو اللايف جروبات. وي شكرا اكرام. فعلا بارطاجيو اللايف جروبات اللي يقدروا يكونوا مهتمين باش يكون تفاعل اكثر. سمحوا لي نثبت هاد الكومونتير لانه كومونتير مهم فعلا. ما نكونوش انانيين، نبارطاجيو اللايف مع جروبات اخرين اللي يقدروا يكونوا فيهم تلاميذ اللي عندهم نفس المشكل وما قادرينش يفهموه، ما كاينش اللي يشرح ليهم. نتوقف واحد جوج ديال الدقائق ولا اقل، نتسناكم تبارطاجيو اللايف في جروبات اخرى ونكمل الشرح. يلا شكرا اكرام على الاقتراح ديالك، شكرا بزاف على التفاعل ديالك. يلا خذوا وقت بارطاجيو اللايف باش نكملوا. عليزي. شكرا هدى كتقول لي انا شاركتهم مع جميع المجموعات اللي عندي. واخا عاودوا فكروهم، يمكن شاركتيه معاهم قبل ما يبدا اللايف. دونك دروكا اللي حنا خدامين نتسنى يلتحقوا بينا شي تلاميذ اخرين باش نقدروا نكملوا ان شاء الله. هشام كتب لي شنو هما دروس السنه الاولى اللي عندك فيهم مشكل او اللي محتاج. سينو راه كاينين دروس اللي متواجدين في لاشين يوتيوب، تقدر تطالع على لاشين يوتيوب فعندها نفس الاسم ديال القناه إبسيلون فيزيك. استاذه راه صيفطوا لهم بما التحقوا بينا، واش ممكن تعاودي تشرحي لي هذاك الشيء درتي من قبل ما يدخل؟ اوكي نعاودوا نشرحوا هذاك الشيء اللي درنا في البدايه. واخا كيبان لي العدد ما تغيرش. الوغ هشام طالبي كنتسناك تعطيني شنو هما الدروس اللي محتاج ان شاء الله في الدوره بالنسبه للمستوى ديال الاولى اعدادي، باش الا كانوا في القناه راه غادي نصيفط لك الرابط ديال القناه او يمكن تقلب عليها في يوتيوب إبسيلون فيزيك. الا ما كانوش في القناه غادي نشرحهم لك يا اما على شكل لايف او لا على شكل دروس مصوره بشكل جيد ونوضعها في القناه. يلا هدى نرجعوا للفقره الاولى من الدرس. Donc, la première partie de la leçon concerne la combustion du charbon. Mais avant de parler de la combustion du charbon, juste pour faire la différence, le charbon provient des arbres. Donc, c'est une matière naturelle qui contient un grand pourcentage de carbone. D'accord ? Pour faire la différence. Le charbon en arabe, هو الفحم. والفحم يحتوي على نسبة مهمة من الكربون. حاليا أنسى أسئلتي الدروس المبدئية. بارك الله فيك سي هشام، مرحبا. وإذا كانوا عند الابنه ديالك اي استفسارات او لا دروس اللي ما فهمهمش خليهم لي في تعليق او لا في رساله على الخاص، وغادي نقوم باللازم ان شاء الله باش نكون عند حسن ظنكم. مرحبا وشكرا جزيلا على الاهتمام ديالك. اذا نرجعوا لا ديفيرونس entre le carbone et le charbon. Donc le charbon هو الفحم وكيحتوي على نسبه كبيره من le carbone. Donc pour parler de la combustion du charbon, il faut d'abord définir qu'est-ce que c'est qu'une combustion. Une combustion, c'est une réaction chimique qui demande deux éléments. Le premier élément, c'est le combustible. Le deuxième élément est le carburant. En général, le carburant utilisé يعني العنصر اللي كيسهل الاحتراق او اللي كيساهم في الاحتراق هو الديوكسيجين. يا اما الديوكسيجين اللي موجود في الهواء او اللي يمكن نستعملوا قنينات للديوكسيجين. Sinon, on utilise souvent le dioxygène de l'air حيتاش موجود وما بدون اي تكلفه.
لو كومبورون هو العنصر اللي كيحترق، في هذه الحاله هو لو شاربون. هدا نتبع معايا، واضح؟ فهمتي؟ Donc, quand il s'agit d'une combustion de charbon, on va utiliser la réaction chimique comme suit. Donc, on a un flacon dans lequel on peut mettre au préalable de l'eau de chaud d'aspect transparent. Donc, on a fait l'eau de chaud, l'aspect ديالو او الشكل ديالو transparent بحال الشكل ديال الماء. مزيان، هذا متبع معايا. Donc, le bouchon du flacon, on met une tige sur laquelle on fixe du charbon. واضح؟ دونك الغطاء ديال القنينه كنوضعوا فيه مثلا واحد المسمار اولا واحد الحاجه اللي كتمكنني اني نثبت الشاربون، كنشعل فيه العافيه وكندخلو وسط القنينه وكنسد. كنلاحظ ان نسيت ما قلت ان هاد القنينه كانت كتحتوي على ان اكسي دو ديوكسيجين، يعني فيها نسبه كبيره من ثنائي الاكسجين. شنو كنلاحظ ان التفاعل كيوقع على شكل شرارات، يعني ماشي التفاعل اللي كنعرف احتراق عادي، ولكن احتراق ومعاه شرارات، des étincelles de feu. Les étincelles de feu ont pour origine l'excès de dioxygène، يعني انه هذاك الاكسجين اللي متواجد بوفره هو اللي ادى الى تكون شرارات من النار. واضح؟ اذا اشنو كيبدا يوقع لهذا لو دو شو اللي كان ترانسبارون؟ كيولي كيبيض. on dit que l'eau chaude se trouble en présence de CO2. جيد؟ اذا كيبقى التفاعل الى ان ينتهي الاكسجين متواجد بالقنينه. donc quand l'excès de dioxygène ou quand le dioxygène est totalement consommé, la réaction chimique s'arrête. donc c'est بالك هنا باش تعقلوا عليها. donc la réaction ou la combustion s'arrête, تتوقف quand le dioxygène est totalement consommé. واضح؟ دونك تفاعل الاحتراق يتوقف عند استهلاك الأكسجين بكمية أو لا بكيفية كلية. أتمم. نرجعوا للجدول اللي قلت انه كيتوضع عاده في الاسئله. كيطلبوا منا نحددوا لو كومبوستيبل، لو كومبورون اي لو برودوي. الوغ تذكري معايا وتذكروا معايا مزيان، فاش كيكون عندي ان سول كومبوستيبل اللي هو لو شاربون، ان سول كومبورون اللي هو لو ديوكسيجين، فعندي هنايا ان سول برودوي اللي هو لو CO2 ديوكسيد دو كربون. دونك علاش؟ حيت المتفاعل الوحيد اللي كان عندي هنا هو ماشي المتفاعل الوحيد، المتفاعلين اللي كانوا عندي هما شاربون و ديوكسيجين، ولكن هنا الذره الوحيده اللي كيحتوي عليها هي ذره الكربون، هي اللي كتفاعل خلال الاحتراق. دونك سي مع الكربون مع لو ديوكسيجين كيعطينا CO2. صافي هنا واضح. كنظن هنا ما عندكش مشكل انك تذكري النواتج. واضح؟ نرجعوا الفقره اللي كنا فيها قبل. جيد. دونك شنو قلنا هنايا؟ عندي لو بوتان دو فورمول شيميك C4H10 plus le dioxygène O2. Ce sont des réactifs qui réagissent ensemble, qui يتفاعلوا فيما بينهم، كيعطيوني دو برودوي H2O الماء plus CO2 le dioxyde de carbone. C'est bon, c'est clair. Donc شنو قلت لكم في البدايه؟ خلال اي تفاعل كيميائي هناك انحفاظ للنوع والعدد. انحفاظ النوع يعني نفس الذرات اللي كانوا كربون هيدروجين اكسجين، كربون هيدروجين اكسجين، وانحفاظ العدد يعني نفس العدد الذرات. وهنا كيخصنا نقوموا بما يسمى بتوازن او موازنه معادله كيميائيه، équilibrer une équation chimique.
Donc, regardez, on a 4 atomes de carbone. Alors qu'ici, on n'a qu'un seul atome. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut multiplier par le nombre 4. جيد. شحال عندي 4 ذرات الكربون 4 ذرات الكربون. إذا الكربون نحافظ من حيث العدد ومن حيث النوع. من بعد الهيدروجين عندي هنا 10 ديال ذرات الهيدروجين. الوغ كو هنا عندي وحده عندي جوج. الوغ H2 يعني ذرتين من الأكسجين. شنو غنديرو لهاد جوج باش تولي كتساوي 10؟ فشحال نقدروا نضربو جوج باش تساوي لنا 10؟ اليزي يلا اللي متبع يجاوب معايا. اش كنديرو 10 مقسمه على جوج شحال كتساوي؟ يلا شحال خصني نضرب ذرات الهيدروجين؟ قسموا 10 على جوج شحال كتساوي؟ 10 مقسمه على جوج اليزي 10 مقسمه على جوج شحال كتساوي؟ كتقلبوا على كالكولاتريس باش تحسبوا 10 مقسمه على جوج. يلا هدى مزيان. دونك عندي هنا 10 ذرات من الهيدروجين وهنا ذرتين من الهيدروجين. دونك شنو كنديروا؟ 10 مقسمه على جوج هي 5. كنضربوا هنا في 5. لاحظوا ان الهيدروجين حتى هو مصبح متوازن من حيث العدد ومن حيث النوع. دونك 5 في جوج 10 وهنا عندي 10. الكربون 4. فاش بقى عندي المشكل؟ بقى عندي المشكل في الاكسجين. انا عندي 1 في 5 هي 5 كتبها هنا صغيره زائد 4 في جوج هي. دونك 5 زائد 8 شحال كتساوي؟ كتساوي 13. شنو خصني نمشي ندير هنا؟ خصني نمشي نضرب في 13 ونقسم على جوج. هنا ديجا عندي جوج واضح. دونك شحال ولا عندي العدد؟ 4 الكربون 4 الكربون 10 الهيدروجين 5 في جوج هي 10 الهيدروجين. 13 على جوج مضروبه في جوج كنختار جوج مع جوج غتبقى 13 ذرات الاكسجين وهنا 5 زائد 8 هي 13. جيد مزيان هذا متبع معايا مفهوم. ولكن هاد الاعداد اللي كيكونوا هنا كيتسمى معاملات تناسبيه. هاد المعاملات التناسبيه خصها تكون صحيحه طبيعيه. دونك غدويه مزيان صحه طبيعيه. هنا راه عندنا 4 صحيح طبيعي 5 عدد صحيح طبيعي. فاش كاين المشكل؟ كاين المشكل في 13 على جوج. 13 على جوج ليس بعدد صحيح طبيعي. اش كنجيو نديرو؟ كنضربو كلشي في نفس العدد. شحال العدد اللي غنضربو فيه كلشي باش نقدروا يولي عندنا كلشي عدد صحيح طبيعي؟ يلا خصنا نحيدو هاد جوج اللي كاينين هنا في المقام. فاش غنضربو المعادله كلها؟ غنضربو المعادله كلها في 2. دونك الا ضربنا كلشي في 2 اش غيوقع؟ غتختزل هاد جوج مع هادي وغيولي عندي هنايا عدد صحيح طبيعي. وبيان سور غنضربو كلشي في جوج. نعاود نكتب المعادله الكيميائيه. اذا شغيولي عندي جوج مضروبه في C4 H10 زائد جوج ضربناها في 13 على جوج تختزل جوج بقات عندنا ما كيبانش. شنو اللي ما كيبانش؟ انا خدامه على هاد المعادله هادي ضربتها في جوج باش نحيد هاد العدد اللي عندي هنا في المقام. والمعادله الثانيه هي هادي. فانا كيبان ليا قولوا لي فاش كاين المشكل. ما عرفتش اشنو اللي ما كيبانش. المهم هاد المعادلتين هما اللي خدامين عليهم. هاد الاولى هاد الثانيه. هاد المعادله البدئيه ضربنا كلشي في 2 باش نحصلوا على معامل تناسبي صحيح طبيعي ونختزلوا هاد الاثنان اللي كاينه في المقام. صافي نكمل. اذا 13 او 2 كتعطينا 5 فوا 2 سي 10
Donc 10 molécules de H2O plus 2 fois 4, ça fait 8 molécules de CO2. C'est bon? Donc, les réactifs, les produits. دونك العموم هاد المعادله غالبا ما كيطلبوهاش الاساتذه لانكم باقي ما تعمقتوش مزيان في الدرس ديال التفاعلات الكيميائيه. اللي خصني نعقل عليه كو lors d'une combustion incomplète lors d'une combustion complète احتراق كامل في النواتج هي الماء وثاني اكسيد الكربون. Lors d'une combustion complète, les produits sont l'eau plus du oxygène. C'est tout ce qu'il faut retenir. C'est bon? آخر فقرة من الدرس هي الاحتراق غير الكامل. Donc, باش نفهم الاحتراق الغير كامل غنرجع لهذاك لو باك بنزين qu'on a expliqué au début. Donc, le bec benzène contient une virole qui permet de régler la quantité d'oxygène qui rentre lors de la combustion. يعني هذا le bec benzène فيه واحد الخاتم اللي كيمكنني اني نتحكم في كميه ثاني الاكسجين اللي كتدخل لهذا لو bec بنزين وكيوقع تفاعل الاحتراق ما بين ثاني الاكسجين والبوتان. دونك في الاول فاش كان عندي احتراق كامل قلنا ان لا فلام ايتي بلو والاحتراق نتج عليه CO2 et H2O. Maintenant on va passer à un autre type de combustion, c'est la combustion incomplète. Donc combustion, excusez-moi, incomplète يعني كيكون عندي un manque de O2 يعني كمية ثاني الأكسجين قليلة. كيفاش كنحصل على كمية ثاني الأكسجين قليلة؟ فهداك لو باك بنزين هذاك الثقب اللي كيكون فيه هنا كنسدو بهاديك لا فيغول باش ميبقاش كيدخل الأكسجين. بيان سور راه مرتبط قنينه من الغاز. دونك اش كنلاحظ ان لا فلام اللي كتكون سي اون فلام de couleur jaune. Alors la flamme de couleur jaune d'abord est caractérisée par un degré de chaleur inférieure à la flamme bleue يعني درجة الحرارة في هذاك اللهب الأصفر أقل من درجة الحرارة في اللهب الأزرق أولا. ثانيا كيعطينا دخان أسود. وثالثا هذاك الدخان الأسود جد سام وجد مضر بصحة الإنسان. نعطيكم حالة أخرى اللي يمكن نحصلوا فيها على احتراق غير تام أو غير كامل. فمن غير مثلا أن هذاك الموقد ديال موقد البنزين كيكون مغلق مثلا كتكون عندنا الا لاحظتوا مثلا هذوك الفورنوات اللي كيكونوا عندنا في البوطه كيكونوا فيهم لي سيركل كيكونوا عندهم دي غايون ديفيرون. هذاك الفورن كيكون واحد صغير كيكون واحد كبير كيكون واحد موين. فالسبب ان كيكون عندي هاد الاشكال المختلفه هو ان كل نوع كيخصني نوضع فيه اناء خاص به او لا اناء اللي عنده تقريبا نفس الشعاع. فملي كنوضع انا واحد الاناء اللي عنده شعاع كبير مقارنه مع الشعاع ديال الفورنو اش كيوقع ان كميه الاكسجين ما كتبقاش كتوصل بشكل جيد. او مثلا فاش كتكون البوطه الصغيره اللي عندنا في المنازل ما كيوصلهاش الاكسجين بشكل جيد كنلاحظوا تكون ذهب اصفر. كيف قلت لكم الذهب الاصفر كيكحل الاواني المنزليه حيتاش كيعطينا الحموم كنسميوه الحموم فهو الفحم يعني الكربون. تذكروا معايا شنو كتكون الحموم الفحم الكربون. دونك هذاك عباره عن ناتج وكيتكون غاز سام اللي ميمكنليناش نشوفوه ميمكنليناش اون بو با لو ديتيكتي ميمكنناش نشوفوه ميمكنناش حتى نشموه حتى الا شميناه ما كنعرفوش ما عندوش رائحه ما عندوش لون ما كنعرفوش. فلهذا
الناس مثلا دابا فتره البرد هذه، الناس اللي عندهم الفكره انهم كيستخدموا كيديروا مجمر فيه العافيه مثلا، كيدخلوا معاهم الغرفه بهدف انهم يسخنوا. ففي هذه الحاله ما خصهمش يسدوا الباب او ما يسدوش النافذه باش يبقى الاكسجين داير في الغرفه. الا فاتوا حتى سدوا الغرفه، اشنو كيوقع ان اللهب اللي كاين في الغرفه غيستهلك كميه الاكسجين اللي متواجده، وغيخلينا حنا بلاش، يعني غيؤدي الى ان هذاك السيد غتوقع ليه اون اسفيكسي. غيبدا كيشم غير داك السي او 2 السي او اللي كينجو على الاحتراق، وما غيلقاش الاكسجين اللي يستنشق، ويقدر يدي الموت ديالو الى ما تمش تدخل في الوقت اللازم. واضح؟ دونك نكمل. Une combustion incomplète arrive où se passe en manque d'oxygène، يعني كمية الأكسجين قليلة. إذن بنفس الطريقة المتفاعلات لو كومبوستيبل هو البوتان، لو كومبورون هو لو ديوكسيجين. هنا خصني نعقل على النواتج اللي ديجا كانوا عندي خلال التفاعل أو خلال الاحتراق الكامل، كيبقاو نفسهم CO2 ديوكسيد دو كربون et H2O. هادو ما فيهمش ما كيتغيروش كسا سوا اون كومبوسيون كومبليت ولا انكومبليت، كيبقاو نفسهم. اجا دابا ملي كتكون عندي اون كومبوسيون انكومبليت كيتزادوني دو زوطخ برودوي اللي هما CO سام وقاتل بلوس لو كربون، هو هذاك اللي كيبان ليا على شكل فحم اللي كيبقى في الاواني ملي كيكون عندي اللهب الاصفر. واضح؟ دونك هادو اون زابيل برودوي d'une combustion incomplète، احتراق غير كامل. هادو هما النواتج ديالو. واضح؟ فبهذا كنكون وصلنا لنهاية الدرس. نخلي واحد 5 دقائق الا كان عندكم تساؤلات، سينو كنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم، على لي كومونتير، وننتظر اسئله ديالكم اولا دروس اخرى اللي محتاجين اني نشرحها، وما تبخلوش عليا بالتعليقات وبالتفاعلات ديالكم، وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالتلاميذ ديالي، مرحبا بكم على قناتي إبسيلون فيزيك. معكم الأستاذة زينب، واليوم إن شاء الله غنشرحوا درس التفاعل الكيميائي مفهومه وقانونه. Les transformations chimiques de la deuxième année du collège. Donc j'espère que vous serez nombreux à regarder la vidéo, à suivre l'explication et à interagir avec l'explication et la leçon. Donc si vous avez des questions, n'hésitez pas à les écrire en commentaire. إذا نبدأ على بركة الله. Donc درس التفاعلات الكيميائية. قبل ما نبداو الدرس كنفضل نقوم بواحد التذكير بخصوص الذرات والجزيئات. إذا سبق لكم تعرفتوا على الذرات، وهنا غنعطي بعض الأمثلة للذرات. مثلا ذرات الهيدروجين أو الأكسجين باللغة الفرنسية فهي نفسها أكسجين، كربون، الكربون، لو سوفر، الكبريت. إذا إلا كتلاحظوا أن التسمية دائما كتكون على حسب الحرف الأول، أو لا غالبا على حسب الحرف الأول من اسم الذرة. علاش كنقول غالبا؟ لأن كاين بعض الأحيان ما كيكونش نفس الاسم. فمثلا صوديوم كيبدا بك ان اس مي لو سامبول هو ان ا. او مثلا نعطيكم مثلا مثال اخر، لو كلور الرمز ديالو هو السائل. في بعض الحالات كنضطروا اننا نضيفوا حرف ثاني ويكون en minuscule باش نفرقوا ما بين مثلا carbone qui a déjà pris la lettre C et le chlore qui commence par un C, et on doit faire la différence entre deux atomes. Donc on ajoute une deuxième lettre en minuscule. واضح؟ دونك هادو عبارة عن ذرات. في بعض الأحيان كنلقاو أن هاد الذرات كيكونوا روابط بيناتهم كيكونوا لنا جزيئة.
كنشكركم على لي جيم ديالكم. انا لي جيم لي كور اي تو كنعتبرهم بمثابه شكرا. فاللي كيقدم لي واحد ان جيم ولا اي نوع من التفاعل كنعتبره بحال كيقول لي شكرا، وكيفرحني هذا النوع من التفاعل. شكرا لكم حتى نتوما على التفاعل ديالكم. اذا فاش كيكون عندي مثلا هذا النوع SO2 فهذه عباره عن جزيئه. لماذا تسمى جزيئه؟ une molécule. C'est une molécule car elle est formée par deux types d'atomes. Pourquoi je dis deux types d'atomes? Le premier type, c'est le soufre. Le deuxième type, c'est l'oxygène. Sauf que, alors ça me fait plaisir que les interactions sont plus importantes. يعني كاين بزاف ديال التفاعل. شكرا. Donc deux types. Le premier type, c'est le soufre. Le deuxième type, c'est l'oxygène. Mais le nombre, ils sont 3. Un atome de soufre et 2 atomes d'oxygène. Comment je le sais? Puisque à côté du soufre, rien n'est noté, rien n'est écrit, ça veut dire qu'il s'agit d'un seul atome. Et à côté de l'oxygène, on a l'indice 2, donc il y a 2 atomes d'oxygène. Alors ça fait un soufre et 2 oxygènes. مفهوم؟ يعني أن جزيئة ثنائي أكسيد الكبريت كتكون من ذرات الكبريت وذرتين من الأكسجين. فإذا ما كان مكتوب حتى رقم هنا فهذا يعني أن العدد هو 1. وإذا كان مكتوب شي عدد فهذا كيعبر لي على عدد الذرات المجاورة لهذاك العدد. واضح؟ دونك هذه عبارة عن جزيئة. ملي كيلقى كتابة بهذا الشكل هذا فهي عبارة عن ذرة. واضح الفرق ما بين الذرة والجزيئة؟ والذرات هما اللي كيكونوا لي جزيئات. هنا خصني نمشي لواحد المسألة. يقدروا يكونوا جزيئات من ذرات مختلفة، يقدروا يكونوا جزيئات من نفس الذرة، بحال مثلا ثنائي الأكسجين. ثنائي الأكسجين le dioxygène est formé par 2 atomes du même type. Alors je le note ici O2 أو لا ثنائي الأزوت N2. Donc ce sont des molécules de même type. C'est clair? Et ce sont les molécules qui constituent l'air qui nous entoure, l'air que nous respirons. يعني الهواء اللي محيط بنا كيتكون من تقريبا 20% من ثنائي الأكسجين وتقريبا 78% من ثنائي الأزوت. واضح؟ دونك كنتمنى ما يبقاش عندكم خلط ما بين الذرة والجزيئة. إذا ما كان حتى سؤال فيما يخص الذرة والجزيئة نمر للجزء الموالي اللي هو كيتعلق بدرس التفاعلات الكيميائية. فهنا تقدروا تسألوا علاش ذكرتي نفس بالذرات والجزيئات؟ لأن التفاعل الكيميائي هو تفاعل يحدث بين ذرات أو بين جزيئات أو بين ذرة وجزيئة إلى آخره. يعني خصني ضروري نكون ضابط الذرات والجزيئات قبل ما نتكلم عن التفاعل الكيميائي. وهنا غادي نمر للتفاعل الكيميائي اللي كيوقع ما بين عنصرين اللي كيكون عندي في البدايه. كيكون عندي قبل ما يبدا التفاعل كيكون عندي واحد العنصرين كنمزج بيناتهم وكيوقع تفاعل. يا اما كنمزج بيناتهم كيخصني ضروري ندير مثلا واحد الحفاز بحال مثلا شراره ديال النار، او لا هي كنمزج بيناتهم كيوقع تفاعل. نعطيكم مثال. الا خليت واحد قطعه من الحديد مثلا موضوعه في الماء فهنا كيوقع تفاعل ما بين قطعه الحديد وثنائي الاكسجين الموجود في الهواء. غتقولي ايوا وداك الماء اللي ذكرتي لنا شنو هو الدور ديالو؟ هذاك الماء هو عباره عن حفاز او حافز كيحفز لي التفاعل. يعني أن التفاعل ما بين الحديد وثنائي الأكسجين فهو تفاعل اللي كيوقع فاش كيكون عندي هواء رطب، يعني هواء بوجود واحد النسبة معينة من الماء. مثلا سبق لكم شفتوا الاحتراقات. فالاحتراقات مثلا مادة عضوية كتحتوي على الكربون ومعها ثنائي الأكسجين، فباش يوقع تفاعل ضروري من واحد اللهب. هذاك اللهب هو اللي كيبدا لي التفاعل، ولكن ما كنلقاش هذاك اللهب خلال التفاعل الكيميائي. كنلقى فقط المادة العضوية أو الكربون أو البيوتان، فهو عبارة عن مواد عضوية زائد ثنائي الأكسجين. إذا نقدر نكتب مثلا بيوتان زائد ثنائي الأكسجين، نقدر نكتب كربون زائد ثنائي الأكسجين، نقدر نكتب عناصر أخرى على حسب التفاعل اللي عندي. دائما كنكتبهم على اليسار. علاش كنكتبهم على اليسار؟ لأنه
اتفقنا على ان العناصر اللي كتكتب على اليسار هما المتفاعلات، هما اللي كيتفاعلوا بيناتهم. Ce sont les réactifs qui vont réagir ensemble pour donner d'autres éléments. هادوك les autres éléments qui vont se former اللي غيتكونوا ما كانوش عندي في البدايه، غادي يتكونوا نتيجه التفاعل الكيميائي، غادي نسميوهم نواتج اللي ينتجوا من بعد التفاعل الكيميائي. اذا في البدايه تيكونوا عندي متفاعلات، عنصرين، ذره مثلا هذه ذره Mg مغنيسيوم وجزيئات ثنائي اكسيد الكربون. دائما في القراءه كنقراو من اليمين لليسار، كسوا en arabe ou en français. ديما في القراءه ديال الجزيئه كنقراو ثنائي اكسيد الكربون، ثنائي اكسيد الكبريت. اذا ثنائي اكسيد الكربون هي عباره عن جزيئه، المغنيسيوم ذره. باش كنعرفها ذره؟ لان عندي حرف الاول ان ماجيسكول والحرف الثاني ان مينيسكول. هنا باش كنعرفها جزيئه لان عندي حرفين مكتوبين بجوجهم ان ماجيسكول. دونك الحرف الاول هو السي. ردوا البال الله عليكم في الكتابه ديالكم، راه بعض المرات كتغلطوا في الامتحانات، كنلقى التلميذ كاتب لي السي ان ماجيسكول حدا او مينيسكول، هذا راه خطا، هذا راه كيعطيني ذره اخرى. واضح؟ دونك سي او لي دو دوافت اتر ان ماجيسكول. دونك قلنا جزيئه زائد ذره، تقدر تكون ذره مع ذره على حسب التفاعل اللي غتلقى. اذا هادو اللي غيتفاعلوا كيف كنقولها باللغه العربيه يتفاعلوا، ils réagissent donc on les appelle réactifs متفاعلات. باش كنعبر على التفاعل الكيميائي كنعبر عليه بهاد المعادله. اذا هاد المعادله كيكون فيها في الوسط واحد السهم هو اللي كيبين لي الانتقال من الحاله اللي كانوا فيها المتفاعلات الى الحاله اللي تكون عندي فيها النواتج لي برودوي. سي كلير؟ اذا هنا لاحظوا كان عندي لو مغنيسيوم كذره، هنا كنلقى المغنيسيوم ولكن ما بقاش في حاله ذره ولا في حاله جزيئه لانه ولا معاه الاكسجين. هنا كان الاكسجين مع الكربون، هنا كنلقى الاكسجين متوفر ولكن مع المغنيسيوم، يعني ولا كان في جزيئه ولا في جزيئه اخرى. هنا كان عندي الكربون في جزيئه ثنائي اكسيد الكربون، هنا كنلقى الكربون بوحده كذره. اذا شنو كنلاحظ ان خلال التفاعل الكيميائي هاد الاجسام اللي كانت ما كتبقاش كيف ما كانت. اذا تنقول انها لا تنحفظ، الذرات او الاجسام البسيطه لا تنحفظ، il ne se conserve pas. كانت ذره ولا جزيئه، كان جزيئه الكربون كان في جزيئه ولا في ذره. اذا les corps simples ne se conservent pas, sauf que on n'a pas un autre élément qui n'a pas été à l'état initial. ما كانش عندي مغنيسيوم كربون اكسجين، غنلقى هنا مثلا حديد ازوت كلور او شي حاجه اللي ما كانش عندي في المتفاعلات، مستحيل، لا يمكن. اذا نفس العناصر اللي كانوا هما اللي كنلقى ولكن في حالات مختلفه. واضح؟ هذه كأول قانون. اذا هو اللي كتبت هنايا انحفاظ الذرات نوعا وعددا. واخا الناس هنا بان لي هاد نوعا ولكن هذا عددا ما متفقش. علاش ما متفقش؟ انها لا تنحفظ، ما بينش ليا الانحفاض كعدد. غنجيو نشوفوا مثلا هاد الاكسجين، شحال عندي هنا من ذرات ديال الاكسجين؟ ذرتين. هنا شحال كنلاحظ ان عندي ذره وحده الاكسجين. اذا شنو خصني ندير؟ خصني نقوم بواحد المعادله. ما معنى معادله؟ يعني كيخص داكشي اللي كان عندي في المتفاعلات يعادل ما يوجد في النواتج، يعني متساويين. اذا الناس اللي داروا الدرس قولوا لي شنو يمكن ندير، يلا كتبوا لي في كومونتير شنو يمكن ندير باش نوازن اولا نعادل عدد ذرات الاكسجين. disait que le nombre d'atomes qui sont dans les réactifs doit être égal au nombre d'atomes qu'on a dans les produits. Et pour cela, il faut équilibrer l'équation ou l'équation de la réaction chimique. Alors, pour équilibrer, il faut multiplier par des coefficients stoichiométriques, par un nombre avant l'élément qu'on a. يعني لمعادلة أو باش تكون عندنا معادلة كيميائية متساوية فيها عدد الذرات، ضروري أني نضرب في واحد المعامل اللي كيتكتب قبل من العنصر الكيميائي، وهذا المعامل خصو ضروري يكون عدد صحيح طبيعي، يعني 2 3 4 5
الى اخره. وفي حاله ما حصلتوا على عدد عدد كسري، يمكن لكم غادي نشوفوا طرق اللي يمكننا نضربوا مثلا في هذاك العدد اللي عندي في المقام، نضرب فيه المعادله كلها باش نتخلص من هذاك العدد الكسري. واضح؟ اذا ما نطولش في الهضره، نشرح بسرعه. اذا شنو عندي هنا؟ قلنا عندنا ان سول اتوم دو مغنيسيوم dans les réactifs, un seul atome de magnésium dans les produits. Alors il n'y a pas de souci au niveau du magnésium. Par contre, au niveau de l'oxygène, on a 2 atomes d'oxygène dans les réactifs et un seul atome d'oxygène dans les produits. Pour cela, il suffit de multiplier par 2. يعني اني كنضرب هنا في العدد 2. علاش عدد 2؟ حيت هنا عندي 2 بكل بساطه. دونك كنشوف العدد اللي عندي هنا، كنقول شحال خصني نضرب هذا العنصر هذا باش يولي عندي تساوي بالنسبه لعدد ذرات الاكسجين. دونك هنا 2، هنا 2 ضربت في 2، ولكن اش وقع تغيير في عدد ذرات المغنيسيوم، وبالتالي ساضطر اني نضرب في العدد 2 هنايا. دونك شحال ولا عندي؟ ذرتين من المغنيسيوم في المتفاعلات، ذرتين من المغنيسيوم في النواتج، ذرتين من الأكسجين في المتفاعلات، وهنا ذرتين من الأكسجين في النواتج. اش بقى عندي؟ بقى الكربون. هنا عندي 1 وهنا عندي 1. إذا عندي معادلة، يعني عندي تساوي من حيث عدد الذرات ونوع الذرات. Donc on a conservation des atomes en genre et en nombre. Pour la première condition, pour la conservation de la masse, ça vous pouvez le constater si vous faites l'expérience en classe. يعني درتو تجربة في القسم غيبان لكم أن هناك انخفاض للكتلة. واضح؟ دونك غتقوموا مثلا بقياس كتلة المتفاعلات قبل من التفاعل، وفي نهاية التفاعل غتعاودوا تقيسوا الكتلة ديالهم، غتلقاو أنها نفس الكتلة، وبالتالي نقول أن كتلة أن خلال التفاعل الكيميائي الكتلة تنخفض. واضح؟ وهذه تسمى حصيلة التفاعل الكيميائي أو معادلة الحصيلة التفاعل الكيميائي. نعطي مثال آخر، مثلا CH4 زائد O2 كتعطينا CO2 بلس H2O. أنا تعمدت نعطي هذا المثال لأن سبق لكم وشفتوا الاحتراقات أو احتراق مادة عضوية، يعني تفاعل مادة عضوية مع ثنائي الأكسجين، وانتم عارفين أن كينتج على هذا النوع من التفاعل في حالة الاحتراق الكامل ديوكسيد دو كربون، ثنائي أكسيد الكربون زائد الماء. واضح؟ دونك هادو عبارة عن نواتج وهادو متفاعلات. نقدروا نقوموا بمعادلة ولا بموازنة المعادلة الكيميائية بنفس الطريقة اللي درنا في البداية. نقدروا نتبعوا خطوات أخرى اللي هي عادة الأسئلة اللي كتلقاو في التمارين. كيعطيوكم مثلا معادلة كيميائية أو المعادلة الحصيلة بهذا الشكل هذا، وكيطلبوا منكم تملئوا واحد الجدول، جدول اللي كيطلبوا فيه عدد الذرات، نوع الذرات، وشحال كان العدد ديالها قبل التفاعل وشحال العدد ديالها من بعد التفاعل. وهذا الجدول كيمكننا اننا نتاكدوا من انخفاض عدد ونوع الذرات. واضح؟ نقوم بهذا الجدول بالنسبه لهذه المعادله اللي عندنا هنا. نسميو هذه العناصر الكيميائيه ولا كتعرفوهم؟ يلا الا معنا اللي كيعرف الاسماء يذكرهم لينا. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا CH4. شنو الاسم ديال CH4؟ O2 راه كلشي كيعرفو، CO2 و H2O كلشي كيعرفو. يلا ذكروني بالاسماء وخاصه CH4. يلا ما هو اسم CH4؟ دونك H4 هو الميثان. je préfère نكتبهم en français parce que c'est mieux. donc méthane. O2 vous le connaissez, c'est le dioxygène أو ثنائي الأكسجين. السهم اللي كيبين ليا تفاعل كيميائي. Le premier produit c'est le dioxyde de carbone plus le dernier produit qui est l'eau. alors قبل ما نعطي عدد الذرات كيطلبوا مني نعطي اشنا هما هاد الذرات اللي متواجدين عندي. دونك كنلاحظ ان الميثان كيتكون من الكربون والهيدروجين. دونك غنكتبهم كربون
هيدروجين، باردون كنت نكتبو بالفرنسيه هيدروجين. فالجدول نفسو كنلقاو في بالفرنسيه، دونك كنتو مسلك دولي اولا كنتو عربي عادي راه غتلقاو الجدول بنفس الطريقه، صوف كو هادو كيوليو مكتوب لهادشي. ولكن بالنسبه للمعادله الكيميائيه راه ما كتغيرش، سواء ان عربي ولا ان فرونسي دائما كيبدا بلي رياكتيف كيكونوا على اليسار ولي برودوي كيكونوا على اليمين، والسهم دائما هذا هو المنحى ديالو في هذا المستوى ديالكم. داكوغ، في المستوى ديالكم دائما غنبقى نكتب السهم بهذا الشكل هذا من اليسار نحو اليمين. واضح؟ اذا قلنا ان هنا عندنا الاكسجين هنا 1 وهنا 2 هي 3، الوغ كو هنا عندنا 2. دونك هنا ضربنا في 2 ولو عندي هنا 2 غنكتبها بهذه الطريقه، 2 في 1 هي 2 زائد هذه اللي كانت هنا كتساوي 4 ذرات ديال الاكسجين، 4 ذرات من الاكسجين. الوغ فيما يخص الهيدروجين، هنا عندي 2 في 2 هي 4 وهنا 4، دونك كنلاحظ ان عدد ذرات الهيدروجين متساويه، ولكن كاين مشكل في عدد ذرات، ماذا؟ كاين مشكل في عدد ذرات الاكسجين. وبالتالي اشنو خصني ندير؟ هنا 2 هي 4 وهنا 3 في 2 هي 6. شنو كتقترح؟ فالاقتراح الانسب هو ان باش يوليني عندي نفس العدد كنضرب هنا في 4 فايوا 3 وكنقسم على 2. واضح؟ دونك شنو كنلاحظ؟ هنا كاينين 4، 2 زائد 2 هي 4، وهنا كاينه 4 مقسومه على 2 هي 4 مقسومه على 2 هي 2. واضح؟ اذا باش نتخلص من هذيك الاثنان اللي عندي تما غنضرب كل شيء باش تفهموني علاش ضربت 2، حيت هنا عندي 2. واضح؟ دونك 4 على 2 في 2 كتختزل هاد 2 مع هذه كتبقى لي 4. اذا عندي 4 ذرات الاكسجين وهنا 4. واضح؟ ولكن خصني نتخلص من هاد الاثنان اللي عندي هنا في المقام، وهو اللي تكلمت عليه في البدايه. دونك باش نتخلص من هذاك الاثنان اللي كاين في المقام شنو كيخصني ندير؟ كيخصني نضرب في نفس العدد المتساويه باكملها، يعني كلشي نضربو فيه 2. علاش كنحصل في النهايه؟ كنحصل على 2 سي اش 4 زائد، دونك هاد الاثنان غتختزل مع هذه اللي هنا غتولي 4 في O2، هنا غنضربو في 2 دونك 2 CO2 زائد 4 H2O. دونك الا جيت نحسب اش كنلقى 2 اولا ذرتين من الكربون وفي النواتج ذرتين من الكربون. بالنسبه للهيدروجين 2 في 4 تساوي 8 وهنا 4 في 2 تساوي 8، يعني عندي 8 ذرات من الهيدروجين. وبالنسبه للاكسجين 4 في 2 8، دونك 8 ذرات من الاكسجين، وهنا عندي 2 في 2 هي 4 زائد 4 تساوي 8، يعني في الكل عندي 8 ذرات من الاكسجين. وبالتالي كنلاحظ ان انحفاظ الذرات نوعا وعددا تحقق عندي في المعادله الكيميائيه. واضح؟ اذا بهذا كينتهي درس اليوم. غننتظر واحد بعض الدقائق الا كان عندكم شي سؤال اولا استفسار اولا شي حاجه ما واضحاش اولا شي معادله اخرى بغيتو نشرحها، ولا ما كان حتى تساؤل غادي ننهي اللايف. شكرا على التفاعل ديالكم، وما تنساوش تخليو لي في التعاليق شنو هما الدروس الاخرى اللي بغيتو نخدم معكم، او اللي عندكم تمارين او امتحانات او اي نوع من هذا القبيل بغيتو نخدموه بحال هذا الشكل. ما تردوش انكم تصيفطوه ليا في الخاص. بالنسبه للناس اللي ما كنجاوبهمش في الخاص في وقت فاش كيصيفطوا ليا السؤال ديالهم او الميساج ديالهم،
الله يرضي عليكم غير انتظروا، راه من بعد واحد الوقت فاش كنلقى الوقت راه كنجاوب كلشي. هي كنلقى الوقيته المناسبه راه كنجاوب الجميع، ما كنخلي حتى واحد بلا ما نجاوبو، لا في التعاليق ولا في الميساجات. دونك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اليوم لايف ان شاء الله بالنسبه للتلاميذ ديال السنه الثانيه اعدادي، غادي نصاوبوا تمارين بخصوص درس التفاعل الكيميائي، مفهومه وقوانينه. ولكن غنفتح الباب امام جميع التلاميذ اللي غيكونوا معنا في اللايف، اي واحد عنده شي سؤال يطرحه. اختاريت اني نبدا بالتمرين الرابع بخصوص قوانين التفاعل الكيميائي. بتطبيق قوانين التفاعل الكيميائي التميم المعادلات الحصيله التاليه. حنا كنعرف ان في المعادله الحصيله خص يكون عندنا توازن في عدد الذرات ونوع الذرات. بيان سور les éléments qui se trouvent avant la flèche s'appellent des réactifs، يعني أن العناصر المتواجدة قبل السهم تسمى متفاعلات، والعنصر والعناصر الموجودة بعد السهم تسمى ناتج أو نواتج. les éléments qui se trouvent après la flèche s'appellent réactifs, un réactif ou des réactifs selon le nombre qu'on a. C'est clair? Alors, ici nous demande d'équilibrer les équations bilan. Ça s'appelle une équation bilan. Donc je vais essayer d'expliquer avec les deux langues. غنحاول نشرح باللغة العربية ونشرح باللغة الفرنسية لإرضاء جميع الأطراف، حيت كاين اللي معنا كيقرا باللغة العربية كاين باللغة الفرنسية. سوف سي لا اتفقتوا أنكم جميع نشرح بلغة واحدة، اقترحوا اللغة اللي بغيتو نشرح بها ونشرح بها. دونك هنا عندنا اف او هي ذرات الحديد لو فير، وفي النواتج عندنا اف او اس يعني كاينه ذرات جزيئات تتكون من ذره من الحديد وذره من الكبريت لو سوفر. لموازنه المعادله فالامر سهل. شنو كتقترحوا؟ اذا بيان سور غادي نزيدو هنايا ذره جميله. التفاعلات بداو، هادشي كيفرحني. يلا لا لونغ فرونسي اوكي. العربيه ها حنا بدينا، شفتو دونك ديجا لي دو بروميي كومونتير فيهم اختلاف عربيه وفرنسيه. دونك ما تبقى غير على خاطركم، غادي نعطيكم جوج. جو في اكسبليكي ان عرب اي ان فرونسي، واللي عنده شي سؤال يطرحو مرحبا، اللي ما فهمش يوقفني، او اللي عندكم شي تمارين اخرى وبغيتو نشرحوها صيفطوها ليا دروكا. خذوا صوروا التمرين ان كومونتير وصيفطوه ونقدروا نخدموا التمرين اللي عندكم صافي. يلا على بركة الله. المهم يكون تفاعل، بارطاجيو اللايف في الجروبات الاخرين باش يكون اكبر عدد من المتابعين، ونتوكلوا على الله. اذا نبدا. اذا لموازنه المعادله هنا يمكن لنا نضيفوا او لا واجب علينا نضيفوا ذره كبريت لو سوفر. Ça va faire un atome de fer plus un atome de fer, ça donne une molécule de FeS. واضح؟ غتدرسو نهار الاربعاء. ايوا مزيان. دونك نتيا غادي تكوني على الاقل عندك فكره على الدرس وفاهمه. تبعي معنا ان شاء الله، وفي النهايه ديال الدرس تقدري ترجعي للصفحه إبسيلون فيزيك الصفحه ديالنا، اولا على القناه يوتيوب إبسيلون فيزيك. في هذا الدرس مشروح بالتفصيل شرح التفاعلات الكيميائيه والتفاعلات الفيزيائيه و لو ترانسفورماسيون فيزيك. داكوغ؟ دونك كاين باللغه العربيه وباللغه الفرنسيه، اختاري اللي بغيتي، ولكن من الافضل تبعي معنا وباش تكوني فاهمه. يعني نهار الاربعاء فاش غتمشي للدرس ديالك غتكوني فاهمه داكشي اللي كيقول الاستاذ، وغادي تقدري تمشي معاه بشكل جيد وتسوليه على اي حاجه ما فهمتيهاش. اذا نتمم على بركه الله. هنا عندنا تفاعل ثاني، معادله ثانيه 3Fe بلس ان نوت رياكتيف. هذا العنصر اللي هنا كيتسمى رياكتيف متفاعل، كيعطينا اون موليكول. باش عرفت هذه موليكول حيت فيها 3 اتوم دو فير 4 اتوم دوكسيجين، 3 ذرات من الحديد 4 ذرات من الاكسجين. اذا شنو هي الذره اللي غنضيف هنايا في النواتج؟ كاين الحديد فير اكسجين. الوغ في المتفاعلات كاين غير الحديد، اذا هنا غنزيد الاكسجين او. ولكن شنو كنلاحظ؟ ان العدد ما متوازنش، حيت في التفاعل خص يكون عندي توازن من ناحيه الذرات نوعا وعددا en nombre et en genre. Donc le fer, oxygène, oxygène. Mais le nombre n'est pas équilibré. Alors ici, on a 3, parce qu'on a ici Fe3. O4. 4 atomes d'oxygène. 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 4
الوغ هنا خصني نوازن، خصني نعرف ان الاكسجين ما كيتواجد، ما عندناش الاكسجين في الطبيعه، ذرات اكسجين يمكنش تلقى ذرات اكسجين في الطبيعه. في الطبيعه الاكسجين كيتواجد على شكل جزيئات او2. اذا هذه الكتابه هذه تعتبر كتابه خاطئه، ما يمكنش نكتب او بوحدها، اذا خصني نكتب او2 جزيئات ثنائي الاكسجين. بالتالي كنلاحظ ان هنا عندي ذرتين من الاكسجين وهنا 4، وبالتالي خصنا نضربو هنا في 2. On multiplie par 2 pour équilibrer le nombre d'oxygène. 2 fois 2 ça fait 4. Ici il y a 4 oxygènes. المعادلة الثالثة 2. دونك هاد لو 2 هذا راه معامل تناسبي، ما دخلش في الجزيئة، هذا كيعطيني غير عدد الجزيئات، هذا هو اللي كيكون داخل في الجزيئة. دونك الجزيئة كتكون 4 ذرات من الكربون و10 ذرات من الأكسجين. كتفاعل هاد الجزيئة مع جزيئات ثنائي الأكسجين، كتعطينا كنواتج 8 الجزيئات من CO2 ثنائي أكسيد الكربون ديوكسيد دو كربون بلس 10 موليكول دو H2O، 10 جزيئات من الماء. هنا واجب علينا نعادلو اولا نوازنو المعادله. كنلاحظ ان الذرات نفسهم اللي كاينين، كربون هيدروجين اكسجين هما اللي كاينين في المتفاعلات، كربون هيدروجين اكسجين هما اللي كاينين في النواتج. اذا من ناحيه النوع الذرات متوازنه، قلنا نوازنهم من ناحيه العدد. دونك 2 في 4 تساوي 8، 8 ذرات من الكربون، وهنا ايضا 8 ذرات من الكربون. في المتفاعلات 2 في 10 تساوي 20 ذرة من الهيدروجين، 10 في 2 تساوي 20 ذرة من الهيدروجين. دونك بقى نوازن عدد ذرات الأكسجين. نبدأ بالنواتج. 8 في 2 16 زائد 10 في 1. إلا ما كان مكتوب حتى عدد عن يمين الذرة هذا كيعني أن العدد هو 1. لأن 10 في 1 هي 10 والمجموع هو 26. هنا عندي 2، اش غندير؟ غنقسم على هذاك العدد 2 اللي عندي هنا. 26 مقسوم على 2 كتعطيني 13، وبالتالي عدد جزيئات الأكسجين هو 13. واضح؟ Donc si c'est clair, on continue. Si vous avez des questions, vous les posez en commentaire. Pas de questions? Je continue. Dernière molécule. Pardon, dernière réaction chimique, dernière équation chimique. 2 fois C2H2 plus 5O2, transformation chimique, ça donne 4CO2 plus quoi? Alors هنا يا إما تعرفوا الناتج من خلال المتفاعلات اللي عندنا ولا من خلال أستاذة لم أفهم، أحتاج لشرح الدرس أولا. أوكي غادي نحاول نشرح، خليك معنا غادي نحاول نشرح. إذا في الدرس اللي قبل من هذا كان درس الاحتراقات، وشفتوا في درس الاحتراق أن احتراق مادة عضوية يحتاج لثنائي الأكسجين. إذا احتراق مادة عضوية هو احتراق في وجود ثنائي الأكسجين وينتج عنه ثنائي أكسيد الكربون زائد الماء. يعني la combustion d'une matière organique nécessite la présence d'un réactif. Par exemple, ça c'est une matière organique. Excusez-moi, c'est une matière organique car elle contient des carbones et du hydrogène. Une matière organique est composée du carbone et d'hydrogène. Et la combustion, les deux transformations sont des transformations de combustion car il y a une réaction avec le dioxygène. Et chaque transformation chimique de combustion donne les produits suivants qui sont CO2 et H2O. يعني أي احتراق ينتج عنه ثنائي أكسيد الكربون والماء. وبالتالي حتى هنا بما أن هذه عبارة عن احتراق، إذا بالتالي هنا غادي نوضع H2O. واضح؟ إذا شنو مطلوب منا هنايا في هذا الدرس؟ فاش كيكون عندنا تفاعل كيميائي خصني نحافظ على حفاظ الذرات من حيث النوع. يعني كان عندي الحديد خصني نلقى الحديد، كان عندي الكبريت خصني نلقى الكبريت. هادو هما المتفاعلات وهادو هما النواتج. نعطيك مثال. مثلا
ولا بلا ما نمشيو بعيد، نبقاو في هاد الامثله هنا. مثلا درنا تفاعل ما بين الحديد والكبريت، غيوقع التفاعل في النهايه ديالو ما غيبقاش عندي الحديد والكبريت، لان هادو عباره عن متفاعلات تفاعلوا، يسون كونسومي، تستهلكوا، تم استهلاك المتفاعلات. وبدل من اني نلقى المتفاعلات كنلقى نواتج. اذا اتمم، اذا المتفاعلات كيتفاعلوا كيتستهلكوا لينتج عنهم ناتج، ان برودوي. صافي واضح. وخلال هذا التفاعل خص العدد اللي كاين هنا هو اللي يكون عدد المتفاعلات هو عدد النواتج. ونفس الذرات، ما يمكنش يكون عندي هنا الحديد والكبريت ولقى عندنا شي ذره اخرى مثلا الاكسجين، او لقى الكلور، او لقى شي ذره ما كانتش في المتفاعلات. يعني ضروري نفس الذرات اللي كانوا في المتفاعلات هما نفسهم كيبقاو في النواتج، ولكن الشكل كيتغير. مثلا كانوا عباره عن ذرات، هنا كونوا جزيئه، يقدروا يكونوا مثلا عباره عن جزيئه ويوليو ذرات. هنا كانت ذره حديد وجزيئه اكسجين ولات جزيئه اكسيد الحديد. جزيئه كتكون من الحديد ومن الاكسجين. يعني التفاعل هو تغيير في الشكل، هو تغيير في التموضع ديال الذرات او الجزيئات فيما بينها، ولكن من ناحيه العدد والنوع فهو لا يتغير. نتمنى نكون عطيتك شرح مختصر على الدرس باش تقدري تتبعي معنا الشرح ديال التمارين. نقرا واحد الكومونتير: بجوج افهم الدرس، بعد ذلك ساعيد البث المباشر التمارين. مرحبا، بالتوفيق. اذا غتمشي لليوتيوب ابسيلون فيزيك، كتبي ابسيلون فيزيك، او لا رجعي للصفحه ديالنا في فيسبوك، راه غادي تلقاي الدروس وغيمكنك انك دوزي مباشره اليوتيوب. بالتوفيق. اذا نتمم التمرين الموالي. دونك التمرين الموالي هو تمرين بخصوص انخفاض باغدون، باقي لنا هذه المعادله ما كملناهاش، جو ميكسكوز. الوغ في هذه المعادله شنو عندنا C2H2 زائد O2 زائد plutôt 2C2H2 plus 5O2 كيعطينا 4CO2 plus H2O. Alors comment je suis qu'il faut donner ou là qu'il faut produire une molécule de H2O, car il s'agit d'une combustion. تفاعل احتراق. ذرات الأكسجين متوازي. واضح؟ ما كاينش سؤال بخصوص هذا التمرين. اذا نمر الى التمرين الموالي. في التمرين الموالي كيطلبوا منا يتطلب احتراق 12 غرام من الكربون، 32 غرام من ثنائي الاكسجين، علما ان ناتج هذا التفاعل هو غاز ثنائي اكسيد الكربون. اعطي التعبير الكتابي لهذا التفاعل. سؤال ثاني: اكتب المعادلة الحاصلة لهذا التفاعل. ذكر بقانون انخفاض الكتلة خلال التفاعل الكيميائي. وآخر سؤال: احسب كتلة ثنائي أكسيد الكربون، يعني كتلة الناتج المتكون. وهنا راه عطاونا اسم الناتج المتكون اللي هو ثنائي أكسيد الكربون. تمرين واضح؟ إذا نبدأ على بركة الله. التعبير الكتابي للتفاعل. ما معنى التعبير الكتابي للتفاعل؟ يعني كنكتب المتفاعلات، كنجمع بيناتهم بعلامة زائد، كنوضع سهم، ومن بعد كنكتب الناتج أو النواتج. إذا المتفاعلات هما الكربون. تعبير كتابي، إذا يجب كتابة الأسماء: كربون زائد ثنائي أكسجين. رغم أن الكتابة باللغة العربية فلازم أني دائما نبدأ من اليسار، زائد سهم والجواب على اليمين. والناتج هو، يلا شنو هو الناتج بسرعة؟ هو ثنائي أكسيد الكربون. ثنائي أكسيد الكربون. شكون اللي يكتب لنا المعادله الحصيله في كومونتير؟ يلا بسرعه. من نكتبوا الحروف الرموز ديال كل ذره اولا كل جزيء. ما هو رمز ذره الكربون؟ غادي تكتبوه، غديروا زائد، كتبوا رمز ذره رمز جزيئه ثنائي الاكسجين، نديروا سهم اولا ديروا تساوي الا ما عندكمش سهم في الكلافيي، والرمز ديال جزيئه ثنائي اكسيد الكربون.
في انتظار انكم تكتبوا لي الجواب ب او لا باء في كومنتير، نجاوب على الجواب نجاوب على سؤال ج. قانون انحفاض الكتلة خلال التفاعل الكيميائي. ما هو قانون انحفاض الكتلة خلال التفاعل الكيميائي؟ خصنا نقولوا ان كتلة الاجسام المتكونة او كتلة اجسام النواتج تساوي كتلة المتفاعلات، او مجموع كتلة المتفاعلات تساوي، عندي الرمز ولكن نكتبها احسن، تساوي مجموع كتلة النواتج. باش نفهم هذا غادي نمشي للسؤال د مباشرة. شنو هما المتفاعلات اللي كانوا عندي؟ كان عندي الكربون وكان الاكسجين. مجموع الكتلة ديالهم هو، غنكتب هنا مجموع كتلة المتفاعلات هي 12 غرام زائد 32 غرام تساوي 44 غرام. وبالتالي كتلة الناتج اللي هو ثنائي أكسيد الكربون رمزه CO2 فله كتلة M ماس كتلة الناتج هي 44 غرام. M كتعني ماس du produit. واضح؟ إذن المعادلة الحاصلة هي اللي بقات لينا. شنو غنكتبو؟ ذرات الكربون رمزها هو C، ثنائي الأكسجين O2، ثنائي أكسيد الكربون CO2. بكل بساطة كربون واحد في المتفاعلات، كربون واحد في النواتج. ذرتين من الأكسجين، يعني جزيئة الأكسجين تحتوي على ذرتين من الأكسجين، وجزيئة CO2 تحتوي على ذرتين من الأكسجين. وبالتالي انحفاظ الذرات نوعا وعددا ما بين المتفاعلات والنواتج. كنتمنى يكون الشرح واضح. كيف قلت لكم، بما ان لحد الساعه ما كاين حتى سؤال غادي ننهي اللايف، ولكن اذا كان عندكم تمارين بخصوص ماده الفيزياء من الاولى اعدادي الى الثانيه بكالوريا خليوهم اون كومونتير ونخصصوا واحد الموعد ونديروا لايف ان شاء الله ونشرحوا التمارين ديالكم. واضح؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا درس إن شاء الله خاص بتلاميذ ثانية إعدادي، اللي هو درس المواد الطبيعية والمواد الصناعية، les substances naturelles et les substances synthétiques. وبيان سور كتسائلوا علاش أنا حاطة هاد المواد قدامكم أو بلوتو هاد الأجسام. إذا نتسنى واحد شوية على ما تبداو كتلتحقوا باللايف. كنتمنى من التلاميذ اللي كيلتحقوا يعرفوني بالمستوى الدراسي ديالهم، ويقولوا لي واش كيقراو باللغه العربيه اولا باللغه الفرنسيه. اذا في نظركم علاش انا واضعه هاد المواد او هاد الاجسام امامكم؟ عندنا مسطره من البلاستيك، صباغه، لصاق، لواء، و ان شارجور حتى هو فيه عده مواد، فيه بلاستيك، فيه ميتال. اذا فقط لاننا غادي نشوفوا ان شاء الله
من بعد ما نتعرفوا على المواد الطبيعيه والمواد المصنعه غادي نشوفوا ايضا البترول ومشتقاته. ومن بين المشتقات ديال البترول هناك مواد اللي كتمكننا من اننا نصنعوا هذه الاجسام اللي كتبان لكم امامكم الان. اذا نبدا على بركه الله بشرح الدرس. نحيد هاد المواد نخليهم جانبا لاني غنرجع ليهم من بعد. لا دعيكم قولوا لي واش نتوما بالعربيه ولا بالفرنسي باش نعرف باش من لغه غادي نشرح. اذا الدرس انا موجده ومحضراه باللغه الفرنسيه. لي سوبستانس ناتوريل اي سانتيتيك، المواد الطبيعيه والمواد المصنعه. اسم القناه هو إبسيلون وإبسيلون فيزيك، فهو نفس الاسم اللي غتلقاوه سواء sur فيسبوك انستغرام او لا يوتيوب. دونك مرحبا بكم، دخلوا لاشين يوتيوب راه فيها عده دروس، شاركوها مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده عليكم وعليهم ان شاء الله. دونك les substances naturelles et les substances synthétiques, vous devez faire la différence entre ces deux substances. Pour cela, on commence par la définition. Une substance naturelle est issue de la nature et sont utilisées par l'homme pour réaliser des constructions, des vêtements, des instruments, etc. Alors, on va donner des exemples. Les substances d'origine minérale, yani ceux qui sont extraits des minerais, yani مثلا le sable, les métaux. Alors, les métaux sont d'origine minérale. Alors, j'avais ici un clou, مسمار. فالمسمار كيتكون من الحديد، والحديد هو مادة طبيعية. واضح؟ عندنا أيضا les substances d'origine animale، مثلا الصوف. فالصوف هو مادة طبيعية كتستخرج من الحيوانات. Et finalement, les substances d'origine végétale. هنا مثلا شنو عندنا؟ عندنا مغرفة. هذه المغرفة كتكون من الخشب، والأصل ديال الخشب فهو مادة طبيعية نباتية. سي اون سوبستانس دوريجين فيجيتال. واضح؟ دونك كنحاول نعطيكم أمثلة من الحياة اليومية، من المواد اللي كتستعمل في حياتنا اليومية، باش نبسط وباش ملي تكونوا كتعاملوا في حياتكم اليومية مع أجسام تعرفوا أصل هذه الأجسام من ماذا تتكون. الوغ مرحبا بالعربيه. اوكي، غادي نحاول نشرح بالعربيه وبالفرنسيه en même temps. اذا نكمل. les substances synthétiques. Alors, les substances synthétiques sont fabriquées suite à des transformations chimiques. Et vous avez déjà vu ce que sont les transformations chimiques. يعني تفاعل كيميائي كيحدث بين متفاعلين. هاد المتفاعلين كيمكنوني من اني نحصل على نواتج. من بين هذوك النواتج كيكونوا المواد اللي كنبحث عليهم او المواد اللي كنحاول نصنعهم. ولهذا الغرض غادي نساعدكم او نبين لكم واحد التجربه اللي كتواجد على الكتاب المدرسي. فهنا عندنا اون ترانسفورماسيون شيميك، تفاعل كيميائي ما بين بيرمنغانات البوتاسيوم اللي هو كيتواجد في القمع لونطونوار، وهنا عندنا ماء أكسجيني. فالماء الأكسجيني في تفاعل مع بيرمنغانات البوتاسيوم كيعطينا تصاعد واحد الغاز. هذاك الغاز باش كنعرفوا انه كيتكون فنتيجة نزول مستوى الماء. نزول مستوى الماء ناتج لصعود غاز. فتكون الغاز كيتصاعد كيتكون هنا، وبالتالي الحجم الذي يمتلئ بالغاز بيان سور ميمكنش يبقى فيه الماء والغاز في نفس الوقت. دونك هنا كيتكون الغاز ومستوى الماء كينزل، مما يساهم عائشه. مرحبا بعائشه. مما شنو كنت كنقول؟ سمحوا لي. الوغ تصاعد الغاز كيبين لي ان هناك ناتج، وهذا الناتج اللي كنحصلوا عليه هو ثنائي الاكسجين. فثنائي الاكسجين اللي كنحصلوا عليه هنايا هو ماده صناعيه، سي اون سوبستانس سانتيتيك. il y a aussi le dioxygène اللي عندنا في الهواء اللي كنحصلوا عليه من النباتات après la photosynthèse faite par les plantes. Donc ce sont deux substances, mais l'une est naturelle, le dioxygène donné par les plantes, et le dioxygène
obtenu comme produit de transformation chimique est synthétique. Alors, est-ce qu'il y a une différence? هاد la question غادي تلقاوها في كاع التمارين وغادي تلقاوها في الامتحانات. مثلا غيعطيكم الأستاذ مادة طبيعية ومادة صناعية، مثلا لو ديوكسيجين، وغيقول لكم واش هما بحال بحال. فبيان évidemment ils sont les mêmes. Pourquoi? Parce que les deux sont composés des mêmes atomes. Le dioxygène naturel, sa composition, c'est 2 atomes d'oxygène, sa formule est O2. Et le dioxygène synthétique a pour composition aussi O2. Alors, j'ai une question. Wesh, غنديري لينا دروس ديال 6e. 6e قصدي بها البروميير اني باك. إلا كانت البروميير اني باك فبيان évidemment خص غير يكون الطلب. ونقدر ندير الدروس ديال البروميير اني باك او دوزيام اني باك. انا كنمشي مع الطلب. كنلاحظ ان التلاميذ كيتفاعلوا غالبا مع القناه او مع لاباج فيسبوك اغلبيتهم من الكوليج، فهذا هو السبب اللي كيخليني كندير دروس ديال الكوليج. الا لقيت اقبال من تلاميذ ديال الثانوي فبكل فرح نقدر نقدم دروس ديال الثانوي. ولكن الا كنتي كتقصدي بسيزيام يعني سيزيام اني ديال الابتدائي، ف جو سوي ديزولي ما كنديرش سيزيام. باغ كونطخ عندي واحد الدرس، عندي ملخص على القناه إبسيلون فيزيك، قناه يوتيوب فيها ملخص ديال دروس السنه السادسه من الابتدائي. والسبب اللي خلاني ندير هذا الملخص هو انه كيساعد التلاميذ ديال الاولى اعدادي. دونك كان ملخص اللي كيمكن التلاميذ ديال الاولى اعدادي ياخذوا فكره او يتذكروا الدروس اللي كانوا قاموا بهم قبل ما يبداو بالدراسه ديالهم في الاولى اعدادي. واضح؟ الا كان شي سؤال اخر ما تردوش، مرحبا. اذا واضح، اذا قلنا ان المواد الطبيعيه اللي كيمكن لنا نصنعوا بحالها فهي كتكون متشابهه، كتكون بحال كيكون عندها جميع الخواص كيكونوا متشابهه. الخواص الفيزيائيه والخواص الكيميائيه للمادتين كيكونوا متشابهه. اذا نتمم les substances synthétiques sont fabriquées suite à des transformations chimiques. وفي هذه الحاله عندنا جوج ديال لي ماتيير، سوا دي ماتيير ناتوريل اللي حنا عندنا بحالهم في الطبيعه، بحال المثال اللي تكلمت عليه ديال الديوكسيجين، اولا مثلا نتوما كتعرفوا لافاني كيمكن تصنع لاغوم ديال لافاني اولا لي زاغوم اون جينيرال كلهم. كون فو مانجي دي ياغورت، هذاك الياغورت كتكون فيه واحد النكهه مثلا ديال البنان، ديال الفريز، ديال التفاح، فهذيك النكهه ماشي فاكهه، ماشي مستخرجه من الفاكهه، فهي نكهه مصنعه، ولكن مصنعه بطريقه ان الجزيئه اللي مسؤوله على هذيك النكهه كتشبه الجزيئه اللي كتواجد في الفاكهه اللي كتعطينا نفس الرائحه، نفس المذاق الى اخره. اذا كيكون عندهم نفس الخصائص الكيميائيه والفيزيائيه. دونك ce sont des matières naturelles qui peuvent être synthétisées mais sont semblables aux substances naturelles. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه، مثلا هنا عندي جسم مكون من البلاستيك، او مثلا عندي دواء. هل في الطبيعه يمكن نلقاو دواء بهذا الشكل هذا، او لا يمكن نلقاو ماده من البلاستيك؟ فهذا بيان سور لا يمكن. اذا الصناعه والحمد لله مكنتنا اننا نصنعوا مواد اللي غير موجوده في الطبيعه. C'est ce qu'on appelle les matières qui ont été créées par synthèse. Donc c'est une transformation chimique. La synthèse, c'est une transformation chimique qu'on fait soit au laboratoire ou là في les usines. إلا كان صناعة صغيرة كتقدر نقوموا بها في مختبرات، وإلا كان بغينا نديروا الصناعة بشكل كبير، يعني بغينا نوفروا منتجات بشكل كثير، فالصناعة كتكون في المختبر في المعامل. Donc ce sont des matières créées par synthèse. Il n'existe pas dans la nature. Une telle matière est dite artificielle. Donc هذه المواد كتسمى des matières artificielles أو لا مصنعة، ماشي صناعية، حيت صناعية يعني كاين بحالها في الطبيعة، فالارتيفيسيال كتسمى مصنعة. عطاونا مثال هنا ديال لو بلاستيك أو لا peinture. Donc la peinture c'est une matière qui est artificielle, c'est une matière synthétique
artificielle ou une substance synthétique artificielle. C'est clair? دونك الا كاين شي سؤال تقدروا تقدموه. طرحوا الاسئله ديالكم. وإلا ما كاينش سؤال انا غنطلب منكم تعطيوني في كومونتير 3 ديال لي سبستانس ناتوريل. Une substance naturelle d'origine minérale, une substance naturelle d'origine animale et une substance naturelle d'origine végétale. Et puis, je vais vous demander dans un deuxième commentaire de donner deux, ou plutôt une seule, juste une seule matière qui peut être obtenue soit de manière naturelle, soit de manière synthétique. بحال المثال اللي عطينا هنايا dioxyde de carbone. دونك نقدروا نحصلوا على الديوكسيد دو كربون من خلال عمليه التنفس اللي كنقوموا بها. دونك يولي لنا الهواء فيه واحد النسبه من dioxyde de carbone, mais sinon on peut le synthétiser suite à une transformation chimique. واضح؟ يعني ثنائي اكسيد الكربون كنقدروا نحصلوا عليه يا اما بطريقه طبيعيه او لا من خلال تفاعل كيميائي. دونك عطيوني حتى نتوما مثال لماده او مادتين اللي يمكننا نحصلوا عليهم بطريقتين. يلا كنتسنى لي كومونتير ديالكم. في انتظار التعليقات ديالكم ou les commentaires, on va passer à la deuxième partie de la leçon, à savoir le pétrole. Le pétrole et ses dérivés, يعني البترول ومشتقاته. نعاود نستعين بالكتاب المدرسي. هنا عندنا واحد الطبقه، مثلا طبقه اللي طبقه ارضيه كتحتوي على البترول. هنا كيبانوا لنا احجار اسفنجيه تحتوي على الغاز، كيكون في الطبقه العليا، وعندنا احجار اسفنجيه تحتوي على البترول في الطبقه السفلى. فهذا راجع التموضع ديال الغاز وديال البترول راجع للكثافه ديال الكثافه المختلفه. فإن كتكون كثافه مرتفعه ولا كثافه عاليه فكتواجد الماده في الاسفل، والماده اللي كتكون عندها كثافه اقل كتطلع ولا كتواجد في الاعلى. دونك نتوما كتعرفوا جميع ان البترول يستخرج من اعماق الارض، ويسمى ايضا بالذهب الاسود او لوغ نوار. الوغ البترول هو عباره عن خليط طبيعي ويتكون من عده هيدروكربورات. دونك الهيدروكربورات هي اللي نقدروا نستخرجوها من البترول خلال عمليه تقطير البترول، la distillation du pétrole. Donc, pour mieux comprendre la distillation du pétrole, on aura besoin de voir la tour du pétrole. Donc, dans cette tour de pétrole, فهاد البرج فصل مكونات البترول أو لا برج لتقطير البترول، كيدخل البترول من هنا في واحد درجة حرارة مرتفعة اللي كتقدر توصل حتى ل 400 دوغري سلسيوس. وكنبداو كيبدا البترول كيتقسم على حساب الكثافه وعلى حساب درجه الحراره. فهذيك درجه الحراره المرتفعه كتقدر تمكن اننا نحول البترول من الحاله السائله الى الحاله الغازيه، ومن بعد كيتوقع عمليه التكاتف، la condensation. Donc grâce à la condensation on peut séparer les différents constituants du pétrole. Donc on peut obtenir la partie la plus lourde اللي هي لو بيتوم الزفت اللي كيتستعمل في تعبيد الطرقات، هو اللي كنلقاو في الطرقات، هو اللي كنلقاو في لي غودرون. كيتبعو الفيول، من بعد الغازوال اللي كنستعملو كبنزين للسيارات، من بعد كيجي الكيروزين كيتستعمل غالبا كوقود للطائرات، من بعد البنزين وقود السيارات، من بعد كاين بنزين الطائرات، واخيرا الغازات اللي كتستعمل في المنازل، البوتان والبروبان. واضح؟ غادي نعاود نشرح نفس المساله باللغه الفرنسيه لتلبيه جميع الاذواق. Alors,
هنا كاين واحد التعريف ديال la distillation du pétrole. Donc le pétrole brut est stocké dans de grandes citernes, puis il est chauffé à 400 degrés. Donc 400, aux alentours de 400 degrés, afin de le faire passer de l'état liquide à l'état gazeux. Et comme j'ai dit avant, le pétrole est constitué essentiellement d'hydrocarbures. Donc les hydrocarbures sont les composants principaux du pétrole. Donc les hydrocarbures les plus légers vont monter et les plus lourds vont rester en bas. La densité. Donc la densité permet de faire séparer les constituants du pétrole. Les constituants les plus lourds vont descendre et ceux qui sont moins lourds vont monter. Donc les plus lourds vont rester en bas, puis grâce à la condensation, parce qu'on a dit qu'il est à l'état gazeux. Donc grâce à la condensation, il va passer de l'état liquide, de l'état gazeux à l'état liquide. Les hydrocarbures vont se séparer du lourd, ou le plus chaud, et puis au plus léger, qui sont plus froids. Et ici, on va revoir la tour de distillation. Donc le fuel lourd va se précipiter. هو عبارة عن راسب كيترسب وكيتموضع في قعر برج الفصل. Suivi par le gasoil, le kérosène à une température qui varie entre 160 degrés et 250 degrés, suivi par le naphtha, l'essence, et puis les gaz qu'on vient de citer, comme le butane et le propane. D'accord? Alors après, il faut savoir répondre à une question qui est aussi souvent posée. Est-ce que le pétrole est une matière naturelle ou synthétique? Allez-y. Est-ce que le pétrole est une matière naturelle ou synthétique? À vos claviers, à vos commentaires. Et est-ce que les dérivés du pétrole sont aussi des matières naturelles ou synthétiques? هاد العناصر اللي كتشوفوا قدامكم هنايا واش هي عناصر او مواد طبيعيه او مواد مصنعه؟ والبترول واش هو ماده طبيعيه او ماده مصنعه؟ عندي لكم تساؤل اخر. منين كيجي البترول؟ شنو هو المصدر ديالو؟ كيفاش كيتكون البترول في اعماق الارض؟ دونك في انتظار تجاوبوني على السؤال هل البترول ومشتقاته هي عبارة عن مواد طبيعية أو مصنعة. Je vais vous expliquer d'où vient le pétrole. Donc, quand vous savez, les animaux et les végétaux, quand ils sont à la surface de la Terre, ils vont subir des transformations chimiques. D'accord? Ils vont se précipiter. Donc, les substances des êtres vivants, comme j'ai dit, que ce soit animaux ou végétaux, vivant à la surface de la Terre, vont subir des transformations chimiques et les produits de ces transformations chimiques vont se déposer au fond des mers, des lacs, des sédimentations des roches. Et puis, grâce aux sédimentations, avec le temps, bien sûr des années et des années, ça va faire des transformations chimiques qui vont devenir par la suite du pétrole. Mais toutes ces transformations chimiques se passent de manière naturelle. D'accord? Parce que la vidéo que j'ai fait les transformations chimiques et physiques, où j'ai dit que les transformations chimiques ne sont pas toujours des transformations faites par l'être humain. Ils peuvent être des transformations qui sont faites par la nature. Donc des transformations chimiques naturelles. D'accord? Alors, on répond aux questions. Le pétrole et ses dérivés sont des substances naturelles. Bien naturelles parce qu'ils sont extraits de la nature. D'accord؟ هما عبارة عن مواد طبيعية. ولكن فاش كنقوموا بتفاعلات كيميائية بين هاد العناصر أو باستعمال هاد العناصر أو مشتقات البترول أو les hydrocarbures extraits du pétrole. donc فاش كنقوموا بتفاعلات كيميائية على هاد العناصر وكيعطيوني مواد أخرى، فهذيك المواد المحصل عليها هي اللي كتسمى مواد مصنعة أو مواد صناعية.
des substances synthétiques. J'espère que ça a été clair. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. Je vais vous laisser un peu de temps afin de poser vos questions. Sinon, je vous remercie infiniment pour avoir suivi la vidéo et à bientôt. دونك بما ان ما كاين حتى تساؤل غادي ننهي اللايف، ولكن قبل ما ننهي غادي نعطيكم واحد المثال باش تعرفوا على بعض مشتقات البترول ومجالات استعمالها. دونك نبداو بالطبقه الاكثر كثافه، الزفت. دونك الهدف منها هو تعبيد طرقات. البارافين يستعمل في صناعه الشموع. الزيوت تستعمل في تشحيم المحركات. كيروزين تستعمل لوسائل أو كوقود لوسائل النقل الجوي. البنزين وقود السيارات والآليات. الوايت سبيريت فهو مذيب للصباغة. والغاز فهو يستعمل في الفرن وتلحيم المعادن. نتمنى تكونوا استفدتوا وشكرا.